جينا سوق الجمعه، شوف ايش سوى، اخذ السماعه. با هاي شنو؟ ايش تسوي؟ امان الله، كل مكسور خاطرنا، تعبنا ولحد دق الباب لحزرنا، ولحد قعد يمنا يهضمني، الله اكبر، يهضمني. الغريب يقول ذولا منين؟ مو مثل ابن عمك. لك عم، رجع السماعة للولد. اخوك احنا بينا طبع، اول ما ندخل الباب ونسأل على صاحبنا سرمد ونقول: انا جيت دقيت بابك ما لقيتك، وانا بعادتك من يوم جيتك. لك رجع السماعة للرجال. ولك خايف ما لحقيت. العالم التمت عليه. يقول لاخوانك صاروا ايتام يذكرونك ايش ما يجي الليل. رجع السماعة للولد. الله يرزقك خالي، شو تبيع انت؟ شو تبيع؟ كيبلات كلنا على 500، ربي يرزقك. يابا، اهالي بغداد، تعالوا لهذا السوق، سوق النهضه، تعالوا له يابا. اي راح نشرة تدلل، ربي يرزقكم ان شاء الله حبيبي، اي. يا ناس الامور. هلا بزوار النهضة. يابا، الوضعية هنا مكتظه اليوم بسوق النهضه.